السلام عليكم ورحمة الله. عندي واحد الأرض 2 هكتارات عدلية، فيها سكنة 80 متر، بني بلدي، كوري 120 متر. الطريق بيستا، هيا فين هو دا واصلة حتى الباب. الدخلة هي هاد الخطوات هادو جوج، هادي هي الدخلة ديالها. الطريق واصلة قلنا حتى لباب الدار، فيها كيلومتر ونص بيستا. في القريب العاجل ان شاء الله غادي يبداو الاشغال ديال طريق بودرون، راه دازو عبرو. بالنسبة للدار كتبعد على شحال؟ على فاس 7 كيلومتر ونص على مدينة فاس، على حي واد فاس. في يوم الجمعة تنهود احيانا على رجليا حتى تما نصلي ونرجع انا ومولات الدار. نعم، هادشي اللي كاين. شنو نقول لك بالنسبة للوراق ديالها؟ قلنا عدليين، عدليين ماشي محافظة وماشي عرشيه، عدليه مسجله في المحكمة السمية ديالي بطبيعة الحال. نعم، حنا نزيدو نقربو حتى الدار باش نبينو شنو كاين ان شاء الله باذن الله. هذه هي الطريق وهذه هي الدخلة ديال الدار، هذه هي الدخلة ديال البلاد. نعم، بعيدة على الديور، أقرب دار ليها هما فراهم الديور اللي قرابين، يعني تقريبا واحد 500 متر هكايا. اللي بغى الهدوء التام، التقار التام، راحة البال، كاين حداك لا جار لا اللي يقلقك لا اللي يصدعك. هما الجيران ديالنا حدانا هنايا غارسين زارعين، فهمتيني؟ الناس اللي عمرها دار تيحترمونا، ما تنقص لهم حتى حاجة ديالهم، واخا عندنا دجاج واخا عندنا غنم واخا عندنا، فهمتي، ما تنقص لهم حتى حاجة ديالهم. الحمد لله كاين احترام متبادل، واللي جاي يسول. هادشي اللي نقول لكم حنايا. بالنسبة للحد ديالها كيبدا من هنايا، هاد الطريق ها هو الزرع فين راه بيني وبين السيد اللي حدايا الجار ديالي، ها هو فين راه. هنايا تبارك الله كي دايرة الدنيا، الربيع، خضريه، داكشي اللي تمناه النفس. ها هو فين راه، هادي الدار هي فين راها من هنا، وهي خضرية. الحمد لله، ربي يرحمنا سبحانه وتعالى، ربي يرحمنا سبحانه وتعالى. خشت كنت معطلة، لكن الحمد لله كاين خير كبير ولله الحمد.